Salut tout le monde. اليوم غادي نشرح لو dernier jour d'un condamné. هاد لو رومان اللي تيخلع الاغلبيه ديال التلاميذ ديال سيزياماني لحقاش تيجيهم صعيب وما مفهومش. هو راه ساهل. الديفو الوحيد فيه انه مكتوب باللونغاج سوتونو اللي بيان سور تيجي صعيب على التلاميذ ديال سيزياماني سورتو اللي ما عندهمش واحد الباغاج واحد الفوكابولير وما تيبغيوش يقراو لي رومون. بون انا دابا غادي نبسطو وغادي نشرحو شابيتر باغ شابيتر. بيان سور درت لي ريزومي كوم سا باش تفهموه ويسهل عليكم الخدمه ديالو. كما العاده كنبداو بلي طابلو اللي ضروري يكونوا محفوظين. عندنا لو تيتر دو لوفر هو لو ديرنيي جور دان كونداني. لوتور ديالو هو فيكتور هوغو اللي تزاد في 1802 ومات في 1885. لو جانر سي ان رومان ا تيز. La date de parution 1829 ou bien le 19e siècle. Pardon. Les d'autres œuvres ديال فيكتور هوغو زعما من ضمن الكتابات ديالو من غير هاد لو ديرنيي جور دان كونداني عنده لي شاتيمون ou les misérables. Le type de ce roman c'est un type argumentatif. كيفاش نديرو نبينو باللي هاد لو رومان et argumentatif, c'est que à travers ce roman, l'auteur donne des arguments pour abolir la peine de mort. يعني من خلال هاد الرواية فيكتور هوغو كيعطينا أو كيبين لنا المعاناة ديال السجناء اللي محكوم عليهم بالإعدام وتيحاول يوصل لنا باللي هو ضد عقوبة الإعدام. La focalisation interne car il y a le pronom personnel je. هادشي راه شرحتو في لا بواط ا ميرفي. وهنايا لو بيرسوناج برينسيبال ماشي هو لوتور لحقاش لو بيرسوناج برينسيبال هو لو كونداني. لو كونداني امور يعني واحد الشخصيه من خيال فيكتور هوغو وتيعاود عليها، يعني ماشي هو اللي عاش ديك الاحداث هذيك. لو ريجستر دو لونغ عندنا لونغاج سوتونو ou les prisonniers langage argotique. Bon, les prisonniers تيهضروا بواحد اللونغاج ارغوتيك. شنو هو اللونغاج ارغوتيك؟ اللونغاج ارغوتيك هو بحال غنقولوا بالعاميه الهضره طايحه، يعني الناس اللي كيخسروا الهضره، هذاك هو لو لونغاج ارغوتيك. دابا غادي ندوزو لي بيرسوناج. بون الشخصيه الرئيسيه في هاد الروايه هي لو كونداني امور. بنتو ماري، سا فام، سا مير، مراتو، امو، لي جوليي هما الحراس. بون هاد لي جوليي علاش قلت لكم من لونغاج سوتوني شويه تيجي صعيب لحقاش هاد لي جولي ما موالفين تنسمعوها بزاف، نقدروا نقولوا حنا غير لي غارديان، ولكن هو لي جولي هو سينونيم ديال لي غارديان دو بريزون يعني الحراس. عندنا لو بريتر هو اللي كنقولوا عليه الكاهن ديالهم. عندنا l'architecte, le directeur du prison et des prisonniers, d'autres prisonniers. واحد من ضمن هاد لي بريزونيي غادي تكون سميتو فريوش. بالنسبه لو ريزومي جينيرال درتو لكم بهاد الطريقه هادي باش نسهل عليكم بيان سور الخدمه. عندنا من لو شابيتر 1 لو شابيتر 21 عندنا سجين كيعاود لينا المعاناه ديالو في واحد السجن اللي سميتو بيساتر. تيكون في واحد السجن سميتو بيساتر وهنا تيكون كيعاود لينا على شنو كيوقع ليه وعلى فاش كيفكر. في من شابيتر 22 حتى شابيتر 37 هنا تينقلوا السجين لواحد السجن سميتو كونسيرجوري وعاوتاني تيوصف لنا السجن وتيقول لنا مع من تلاقاو السجناء وشنو كيوقع ليه. في شابيتر 20 شابيتر 38 لشابيتر 49 هنايا كينقلوا السجين من كونسيرجوري لأوتيل دو فيل. هاد السجن هذا هو السجن التالي اللي منه كيديوه لا بلاص دو غريف فين يعني ساحة الإعدام فين غادي يعدموه. بون بخلاصة في هاد الرواية في هاد الغومون فيكتور هوغو كيحاول يوصف لينا المعاناة ديال واحد السجين، المعاناة النفسية
والجسدية اللي تيحس بها داك السجين طيلة المدة اللي غادي تحبس فيها باش يطبقوا عليه حكم الإعدام. وبهذا كيقول لنا بلي هو إلي كونتر لابوليسيون بوغ لا بين دو مور، يعني هو ضد تنفيذ حكم الإعدام لحق السجناء تيتعذبوا بزاف. هنايا هاد السجين هذا تيكون كيعيش المده ديالو في السجن، تيفكر غير في بنته اللي غادي تبقى بلا اب، كيفكر في مو، كيفكر في مراتو، تيفكر في الناس اللي غادي يتشفاو فيه منين غادي يشوفوه تيتعدم. بون هادشي هذا كامل اللي قلت لكم غادي نشوفوه في لو ريزومي دي شابيتر باغ شابيتر. بون في لو ريزومي دي شابيتر انا درت ان ريزومي قصير لكل شابيتر، ولكن غادي نشرح لكم شابيتر باغ شابيتر بيان سور، وغادي نحاول نوصل لكم الفكره ديال كل شابيتر او الحدث الرئيسي في كل شابيتر. في لو شابيتر numéro 1 le condamné fait une comparaison entre son passé et son présent. Il ne peut pas penser à autre chose à part ce qui l'attend. في هذا لو شابيتر المحكوم عليه بالاعدام تيحاول تيدير واحد المقارنه ما بين الماضي ديالو والحاضر ديالو، ما بين كي كان عايش وفين راه دابا، وما بقاتش يفكر في شي حاجه من غير داكشي اللي كيتسناه واللي هو بطبيعه الحال الموت. في لو شابيتر 2 dans ce chapitre le condamné raconte ce qui s'était passé il y a 6 semaines lors de son procès. في هذا لو شابيتر المحكوم عليه تيعاود لنا شنو وقع ليه هذه 6 سيمانات في المحاكمه ديالو. Le chapitre 3, le condamné pense que tout le monde est condamné à mourir un jour ou l'autre. Il est commencé à accepter l'idée de mourir. في هذا le chapitre بالضبط le condamné كيقول باللي كاع الناس محكوم عليها بالموت في واحد النهار، وبدا يتقبل الفكرة ديال أنه غادي يموت. بون في لو ريزومي دي شابيتر انا درت ان ريزومي قصير لكل شابيتر، ولكن غادي نشرح لكم شابيتر باغ شابيتر بيان سور، وغادي نحاول نوصل لكم الفكره ديال كل شابيتر او الحدث الرئيسي في كل شابيتر. في لو شابيتر numéro 1 le condamné fait une comparaison entre son passé et son présent. Il ne peut pas penser à autre chose à part ce qui l'attend. في هذا لو شابيتر المحكوم عليه بالاعدام تيحاول تيدير واحد المقارنه ما بين الماضي ديالو والحاضر ديالو، ما بين كي كان عايش وفين راه دابا، وما بقاتش يفكر في شي حاجه من غير داكشي اللي كيتسناه واللي هو بطبيعه الحال الموت. في لو شابيتر 2 dans ce chapitre le condamné raconte ce qui s'était passé il y a 6 semaines lors de son procès. في هذا لو شابيتر المحكوم عليه تيعاود لنا شنو وقع ليه هذه 6 سيمانات في المحاكمه ديالو. Le chapitre 3, le condamné pense que tout le monde est condamné à mourir un jour ou l'autre. Il est commencé à accepter l'idée de mourir. في هذا le chapitre بالضبط le condamné كيقول باللي كاع الناس محكوم عليها بالموت في واحد النهار، وبدا يتقبل الفكرة ديال أنه غادي يموت. Le chapitre 4, le condamné décrit le prison de Bicêtre où il vient d'être transféré. في هذا le chapitre المحكوم عليه كيوصف لنا السجن ديال بيساتر اللي تحول ليه، كيوصفوا لنا كي داير. في chapitre 5 il décrit la vie en prison et il découvre que les autres prisonniers parlaient un langage vulgaire qu'on appelle argot. هنايا في هذا le chapitre كيحاول المحكوم عليه يوصف لينا الحياة ديال الحياة بيان سور في السجن، وكيكتشف باللي السجناء كيهضروا بواحد اللونغاج فولغار، يعني هو اللي قلت لكم لو لونغاج ارغوتيك هو ديال تخسر الهضره وداكشي، كيكتشف باللي هما كيهضروا هكاك، وكيحاول انه حتى هو يولي تيهضر بحالهم. في لو شابيتر 6 le prisonnier explique pourquoi il veut un journal qui relate ses souffrances. هنا في هذا لو شابيتر المسجون كيشرح لينا علاش بغى واحد الجورنال اللي غادي يكتب فيه، اللي غادي يخلي فيه المعاناة ديالو. بيان سور داك لو جورنال كيكتب فيه المعاناة ديالو في السجن وكيعايش، وكيشرح فيه الآلام ديالو
والعذاب النفسي اللي تعيشوا في السجن. لو شابيتر 7. Le condamné change d'avis et pense qu'il n'a rien à gagner s'il contribue à l'abolition de la peine de mort après son exécution. Il pense à la mort. هنايا المحكوم عليه بالإعدام تيبدل الرأي ديالو، تيفكر باللي ما عنده ما يربح إلى زعما ساهم في l'abolition de la peine de mort، هي أنها يكون ضد الحكم بالإعدام، وسورتو من بعد ما أنهم طبقوا عليه هذا الحكم وتيفكر غير في الموت. Chapitre 8. Le condamné compte le temps qui lui reste à vivre. هنا بدا كيحسب الوقت اللي بقالو باش يعيش. Le chapitre 9. Le condamné nous fait part de son inquiétude lorsqu'il pense à sa mère, sa femme et sa petite fille. هنايا في هذا لو شابيتر المحكوم عليه يتقاسم معنا الخلعه ديالو على مو اللي ما غاديش تستحمل الموت ديالو، على مراته اللي ما عندهاش صحه وتا هي ما غاديش تقدر تستحمل انه غادي يموت، وكيفكر في بنته اللي غادي تولي يتيمه الاب. في chapitre 10. Le condamné fait une description du cachot dans lequel il est emprisonné. كيوصف لينا هنايا المحكوم عليه بالبلاصه فين هو كاين. لو كاشو هي لا سيلول، هي البلاصه د الحبس، واحد الكاشو راه كنقولها حتى بالدارجه فين هو محبوس، وتيقول باللي راه صغيور ديك الكاشو فيه غير 2 متر على 2 متر. Le chapitre 11. Le condamné nous informe qu'il a trouvé des écritures des noms d'autres condamnés et des dessins sur les murs avec du sang. في هذا لو شابيتر لو بريزونيي المسجون تيعلمنا باللي في الكاشو اللي هو فيه لقى في الحيط كتابات واسماء ورسومات ديال ناس كان محكوم عليهم بالاعدام قبل منه، كانوا تا هما في ديك الكاشو، ولكن ديك الرسومات وديك الكتابات كانوا بالدم. Chapitre 12. Il prend le temps à découvrir les noms et les écritures d'autres condamnés qui ont été emprisonnés dans la même cellule. هنايا في هذا لو شابيتر قال لينا بلي خدا وقته كامل باش يزيد يكتشف ديك الاسماء ويقرا ديك لي زيكريتور ديال ديك لي كونداني اللي كانوا قبل منه في نفس لا سيلول اللي هو فيها دابا. بالنسبه لشابيتر 13 et 14. Le spectacle de fermement des forçats et leur départ pour le bagne. هاد le bagne هو سمية ديال واحد le prison. Le condamné s'évanouit et après son évanouissement il se trouve à l'infirmerie. هنا كان واحد spectacle ديال لي forçats لحقاش غادي ينتقلوا لواحد السجن اخر سميتو لو باني، وشي سجناء هضروا معاه بواحد الطريقه اللي ما عجباتوش، وبيان سور هنا المسجون المحكوم عليه بالاعدام سخف، ومورا محل عينيه لقى راسو في لافيرموري، يعني في البلاصه اللي كيعالجوا فيها السجناء. في شابيتر 15. il revient à sa cellule، يعني المسجون عليه ترجعوه الكاشو ديالو فين كان، وكيوصف لنا الحاله ديالو من بعد ما حس بشويه ديال الحريه في لانفيرموري، رجع لحياته ورجع للواقع ديالو، والتفكير في انه il est toujours condamné à mort، محكوم عليه بالاعدام وما عمرو غادي ينعم بالحريه. في chapitre 16. le condamné entend la voix d'une jeune fille chantant une chanson en argot qui parle d'un meurtrier. هنا في هذا لو شابيتر لو كونداني كيعاود لينا انه سمع واحد الصوت ديال واحد البنت كتغني اون شانسون اون ارغو، يعني واحد الاغنيه بكلمات طايحه على واحد القاتل. هنا لو بريزونيي تاثر بالكلمات و اون ميم طون عجبو الصوت ديال ديك البنت اللي تتغني. في le chapitre 17. la pensée à l'évasion mais une fois il arrive à la destination il se fait arrêter par les gendarmes. هنايا دار محاولة الهرب، ولكن في الوقيته اللي وصل فيها البلاصة اللي غيخرج منها شدوه لي gendarmes. Le chapitre 18. la visite de guichetier au condamné. هاد guichetier تتعني الحارس، هي حارس ديال السجن، جاي يشوفو لحقاش في هاد النهار غادي يطبقوا عليه الحكم ديال الاعدام.
Le chapitre 19, la visite du directeur du prison au condamné, il s'assure qu'effectivement 100 jours d'exécution. Effectivement que c'est 100 jours d'exécution. هنايا جاي يشوفوا لو ديريكتور ديال الحبس يعني المدير ديال الحبس باش يتأكد باللي هذا هو النهار ديال الإعدام ديالو. في لو شابيتر 20 لو سنتيمون دو لا بور هنايا المحكوم عليه تيوصف لنا الإحساس ديالو بالخوف من بعد الزيارة ديال الحارس وديال لو ديريكتور دو بريزون. بدا تيحس بالموت صافي بدا تيحس بالموت تتقرب يعني الساعة ديالو قربات. Le chapitre 21, le prêtre vient à son tour visiter le condamné très tôt le matin et le prépare à vivre ses dernières minutes et le condamné avoue au prêtre qu'il n'est pas prêt à mourir. في هذا le chapitre هذا جا عنده الكاهن باش عنده الكاهن في الصباح بكري باش يوجدوا نفسانيا ويعلموا باللي بقالو غير دقائق قليله اللي غادي يعيشها. وهنايا لو كونداني كيعترف لديك الكاهن باللي هو ما قاتش مازال ما باغيش يموت يعني ما قاتش على هاد الحكم اللي نزل عليه. Le chapitre 22, le voyage de Bicêtre vers la conciergerie. هنايا نقلو السجين من السجن اللي سميتو بيساتر وداوه للسجن اللي سميتو لا conciergerie. في le chapitre 23 et 24, la rencontre avec un autre prisonnier qui s'appelle Frioche. هنايا في هاد لي شابيتر هنا فين تلاقى بمسجون اخر اللي سميتو فريوش وبدا تيعاود ليه على القصه ديالو وبداو تيتعاودوا بيناتهم لدرجه انهم تبادلوا حتى لي جاكيت ديالهم. هاد فريوش محكوم عليه بالاعمال الشاقه مدى الحياه. هادشي اللي قايلين في الروايه. في لو شابيتر 25 l'installation dans une nouvelle cellule هنا تيعاود لينا على لا سيلول جديده ديالو كي دار تانستالا فيها. Chapitre 26 le condamné pense que à sa fille. في هاد لو شابيتر هذا المحكوم عليه بالاعدام تيفكر غير في بنته معصب كيفاش قد قاضي انه يفرق اب على بنته وكيفاش قدر يصدر عليه حكم بالاعدام ويخلي بنت زعما يتمها ويبعدها على الاب ديالها مدى الحياه. سورتو كهاد البنت جايه في هاد لو رومان تيقولوا بلي هي صغيره بزاف يعني مازال صغيره ومحتاجه الاب ديالها يكون معاها. في لو شابيتر 27 le condamné est obsédé par la guillotine. Il essaye d'imaginer comment on l'utilise. La guillotine هي ديك حبل المشنقة. تيفكر في حبل المشنقة وكيحاول يتخيل كي كيديروا يصيبوه زعما كي غادي يديروه ليه هو. Le chapitre 28 le condamné se rappelle déjà vu la guillotine. يعني هنايا المسجون تيتفكر باللي هو ديجا شاف الحبل المشنقة يعني ديجا حضر في شي بلاص دو غريف لشي واحد تيتشنق. chapitre 29 le condamné a toujours d'espoir pour la grâce. هنايا le condamné يعني المحكوم عليه عنده ديما امل انه غادي يجيه العفو. chapitre 30 le discours entre le prêtre et le condamné. هنا وقع واحد le discours entre le prêtre et le condamné ما بين الكاهن والمحكوم عليه بالإعدام. في le chapitre 31, 32, 33 rencontre d'architecte le geôlier qui demande au condamné les numéros pour jouer au loto. هنايا المحكوم عليه اولا المسجون تيعاود لينا وتيقول لينا باللي جا عنده واحد المهندس لا سيلول اللي كان هو فيها وكيشد العبارات وقال باللي هو في ديك الحبس اللي كان فيه من 6 شهور ل 6 شهور كانوا كيبدلوا الديزاين ديال ديك لا سيلول. ولو جوليي اللي هو الحارس جا عند المسجون وطلب منه نوامر لحقاش ديك الحارس تيلعب اللوطو ومحتاج نوامر باش يدخلهم في اللوطو. في لو شابيتر 34 لو كونداني بونس او كريم كي لافي كومي. هنايا في هاد لو شابيتر المحكوم عليه بدا تيفكر في الجريمه اللي ارتكب واللي ادات به انه يتحكم عليه بالاعدام.
Chapitre 35. Il pense à toutes les personnes qui vivent normal. هنا لو كونداني تيفكر في الناس الاخرين اللي عايشه حياتهم بطريقه طبيعيه وما محكومش عليهم بالموت وباللي هما مرتاحين نفسانيا وهو تيدوز من ازمات نفسانيه. تيفكر غير في الموت، تيفكر باللي ما بقالو والو غادي يموت، صافي بدا تيعيا. Chapitre 36. Le condamné se souvient le jour où il est parti à Paris pour voir la cloche de Notre-Dame. هنا في هذا لو شابيتر المسجون بدا تيتفكر النهار اللي مشى فيه لباريس ومشى يشوف واحد لو مونيمون كي سابيل نوتر دام. في لو شابيتر 37 لا ديسكريبسيون دو بريزون لوتيل دو فيل. هنايا المسجون ما بقاش في لا كونسيرجوري، جابوه الاخر حبس وهو لوتيل دو فيل باش من تمايا غادي يديوه لا بلاص دو غريف باش يعدموه. Pour le chapitre 38 ou 39, le condamné lui reste que 2h40 à vivre. Il essaye de décrire sa souffrance physique et morale. في هاد لي شابيتر بجوج المسجون بقاتلو غير 2:45 دقيقة اللي غادي يعيش فيها، كيحاول يشرح لنا ويوصلنا لو ماكسيموم المعاناة ديالو البدنية والنفسية اللي كان كيحس بيها، سورتو انه ما بقالو والو ويتعدم. Le chapitre 40. Le condamné a toujours de l'espoir envers le roi pour la grâce. ديما le condamné يعني المحكوم عليه عنده امل ان غادي يجيه العفو الملكي، ولكن راه ما غاديش يجيه العفو الملكي، ما كاينش العفو الملكي لحقاش في التالي غادي يموت. لو شابيتر 41. لا بور دو لا مور. هنا كيوصف لينا الخوف ديالو من الموت، سورتو كما بقالوش بزاف ديال الوقت. في لو شابيتر 42. لو كونداني دور بور لا ديرنيير فوا افون دو مورير. باردون، هنايا دو مورير يعني هنايا المحكوم عليه بالإعدام تينعس آخر مرة قبل ما يموت، يعني نعس واحد المدة ديال 10 ديال الدقائق وحلم واحد الحلم اللي خايب وفاق مخلوع، بحال في ديك الحلم تفكر باللي هو غادي يموت، ويعني في دماغه ما قادش ينسى باللي صافي ساعته قربات وباللي ما بقاش عنده امل في الحياة. Chapitre 43. Le condamné reçoit la visite de sa fille qui le choque car il ne le reconnaît pas. في هذا لو شابيتر البنت ديال المحكوم عليه جات تشوفه، وهنا غادي توقع له الصدمه ان بنته ما عرفتوش وقالت له باللي الاب ديالها مات. Chapitre 44. Sa petite fille l'a poussé à désespérer après qu'il lui reste 1 heure à vivre. هنايا في هاد لو شابيتر تيقولك باللي فقد الامل في مره لحقاش بنته زادت الزماتو مني ما عرفتوش وسورتو كبقالو غير ساعه غادي يعيش فيها. لو شابيتر 45. Il pense aux gens qui vont assister au spectacle de son exécution. هنا بدا تيفكر في الناس اللي غادي يجيو يحضروا في لا بلاص دو غريف، اللي غادي يجيو يحضروا على الاعدام ديالو، والناس اللي غادي يفرحوا انه غادي يموت وبحال نقولوا غيتشفاو. Le chapitre 46 ou 47. Le condamné a voulu écrire quelques pages pour sa fille pour se justifier auprès d'elle, mais il n'avait pas assez de temps pour rédiger. في هاد les deux chapitres le condamné فكر انه يكتب شي صفحات لبنته باش يبرر الموقف ديالو، اللي يبرر الجريمه ديالو، ولكن ما بقالوش بزاف ديال الوقت باش يكتب لها، دونك ما كتب لها حتى شي حاجه. Chapitre 48. Aux toilettes du prison hôtel de ville, pour couper les cheveux du condamné et l'emmener à la place de greffe. هنايا داوه التواليت باش يقطعوا ليه شعره ويديوه ديريكتومون لا بلاص دو غريف اللي هي ساحة الإعدام. Chapitre 49. Le condamné demande toujours sa grâce mais il n'avait pas de chance. Tête coupée. في هذا لو شابيتر اللي هو آخر شابيتر لو كونداني بقى كيطلب العفو ولكن ما عندوش الزهر لحقاش صافي تنفذ فيه الحكم
وقطعوا ليه راسو. وهذه هي القصة ديال لو ديرنيي جور دان كونداني. هادشي علاش يهضر لنا الغومان، تيحاول يوصلنا المعاناة اللي كيعانيو منها السجناء اللي تيكون محكوم عليهم بالاعدام، وبلي هما تيكونوا كيعانيو نفسانيا وجسديا، لحقاش في كل نهار تيدوز تيكونوا تيفكروا انهم قربوا يموتوا، ما عندهمش امل، صافي غادي يتعدموا غادي يموتوا. يعني غير التفكير في الموت وباللي كل نهار كتحل عينيك كتلقى راسك انك هاد النهار غادي تموت، هذا في حد ذاته راه تعذيب نفسي. وهنايا عليها فيكتور هوغو إلي كونتر لابوليسيون دو لا بين دو مور، يعني هو ضد الحكم بالاعدام. المهم جيسبر نكون شرحت لكم لو رومان مزيان. بالنسبه لهاد لو دوكيومون اللي كاتبه فيه انا لي ريزومي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف باش هكا تيليشارجيوه وتعاودوا تقراو هادشي هذا. و جو فو سويت بون كوراج، ان شاء الله الله ينجح الجميع.